عن التصوير في ذلك اليوم. He was much more comfortable having a conversation with me on a subject that he was comfortable with. كان يشعر بالأريحية إنه هو ممكن يشرح لكل الصف اللي هو شيء هو بيحبه. And then when students asked questions, I would direct my other student to answer them, since it was in his area of interest. Are you unmuted? Yeah, I'm unmuted. أنا المفروض أسمع صوتي من خلال جهاز وأنا ما مسكر من عندنا عشان ما يطلع صدى. And so he became very comfortable talking to his peers because it was on a subject that he was interested, that he felt comfortable with. هو تكلم عن شيء كان يرتاح منه. We have like 50 other questions. And that helped draw him out. بالنسبة للسؤال عن الفرق بين بناء الشخصية، النمو الداخلي والنمو الدراسي. أنا مش بس أدرس المادة وأهرب من الصف وأطلع وخلاص يلا يا إخوان مع السلامة. اليوم لما أسأل عنهم كيف حالك؟ شو في شيء جديد؟ شو أخبارك؟ مين مريض؟ مين عنده حدا في العيلة كذا؟ بكتب على ورقة فلان أخذ جائزة كذا، فلان أمه لا سمح الله تعبان، فلان أبوه تعبان، فلان كذا. بعدين لما أرجع أشيك عليه وأطمع عليه، يا إخوان ما باركتوا لهذا الطالب صار نجح في كذا. بصير يحس يشعر إنه هذا الأستاذ بيحب المادة وبحب نفسه وبحب المدرس. لما تروح على دكتور بتقول مثلا أنا عندي في ألم في الكلى، لكن الدكتور والله ما ارتحت له، بقول لك ألم الكلى هذا الدواء تبعه مع السلامة. ودكتور ثاني سلامتك وليش ومن إمتى ومن إمتى الألم؟ طب من 0 ل 10 كم النسبة؟ أنا بقترح في هذا الدواء وبعطيك خيارات وبعطيك تمارين بقول لك لازم تعمل هيك وتعمل هيك. تقول والله ارتحت له، يا أخي قاعد معي نص ساعة حكى معي. وهيك الطلاب النمو الشخصي لما أسأل عنه واستفيد منه. النمو الدراسي بس اشرح له الماده واصحى حالي واروح على السريع واتفرج تلفزيون ولا اعمل شيء. وصدقوني لما تكون انت انسان ايجابي وتدور في الحل راح الطالب راح يحبك. اهم يعني تروح على دكتور، من ضمن الامثله اللي انا بحبها، رحت على دكتور وقلت له انا مثلا سمح الله عندي الم في منطقه معينه صدري ولا بطني، قال لك شخصت المرض وشوف الاشياء عندك المرض الفلاني لكن ما له علاج. الدكتور ما له علاج، لكن تعال شوفني كل يوم اعطيني 20 دينار كشفيه بس ما له علاج. بالعكس تروح عنده ما بتروح. وهيك المدرس بروح عنده بعرف اتعلم جدول الضرب، انا مش قادر اتعلم انجليزي، شو بقول لك؟ انت ما لك حل تتعلم انجليزي، لكن تعال هون احضر الحصه كل يوم وانت دافع رسوم المدرسه واقعد عندي. والله الطالب هذا بس كونك مدرس بيعطي خيارات، دائما فكر في الحل. ده ما في مدرس الطالب يقول انا ما بعرف فيزياء، يقول له والله ولا انا يا استاذ انا الفيزياء عندي صعبه شوي، يقول لك لا والله طبيعي اصلا شو فهمك انت. والدكتور نفسه يقول انا عندي في الكلى، كلنا عندنا في الكلى. ادعي روح صلي وادعي. بتروح عنده يمكن تروح على واحد ثاني تروح عنده. وهيك المدرس لما بقول له رياضيات مش فاهمه، الاصل فيك تعطيه خيارات، الاصل فيك تعطيه حلول، مش الاصل فيك تقول له انت ما راح تستفيد بس تعال قول عندي والله لا بحبك ولا بحب الماده والله حيجي لك ثاني مره. المهم جبت لك اسئله مواقع مختلفه، مواد اقرائيه في ماده الكمبيوتر وتكنولوجيا المعلومات ببحث لك فيها بعث لكم اياها ان شاء الله. تباهى الطلاب عن بعد زي ما حكيت لك، لما تلعبهم لعبه، لما تخلي هم يصمموا اللعبه، هم اللي يصمموا النشاط، هم اللي يحسوا انه انا هاي المحاضره هاي الي، اليوم قال لي الاستاذ يا اخوان مين بكره بده يشرح الحصه، بكره بدنا ندرس الفعل الماضي. تلاقي 5 رفعوا عليهم زي ما بقول لك في جوائز وجه شوكولاته وعلامات ومش عارف شو، وقادر بالمدح انه احسنت انت طالب مبدع وهنئ والديك. لما تكون شغله اونلاين قادر ابعث له شهاده تقدير اونلاين، قادر ابعث له نجمه بايميل له ولا رن على ابوه اقول له يا اخي ابنك مبدع. الله تعرف الاستاذ رن على ابوي. فتحفيزات زيك لما الطالب هو اللي يصمم اللعبه، هو صمم الدرس، والله حكوا من جميع يا اخوان اسمعوني الدرس انا صممته، بصير هو خاصه كان مشاغب، بصير هو اللي يقول لهم يا جماعه انا اللي بدي شو اسمه بدي اشرح لكم الدرس، لو اسمعوني، بصير هو يسكت الطلاب اللي حواليه. ايش كمان؟ والله في ناس تقول لا صوت الصوره واضح، والله مش عارف شو اسوي. يعني ما ضل شيء الا زحمه يمين شمال فوق تحت، كسرنا الطاوله لو تشوفوا كيف هون. وزي ما بيقولوا انا ترى ما يعني وش بحكي لكم اياه صدقوني مجرب وناجح ومسوى ومعمول واشياء هاي يعني استفدنا منها وانا حابب اني افيدكم منها، فما احكي هالاشياء انا ولا دكتور ريكو جايين بس نضيع وقتكم ووقتنا. Rico, I have a question for you. Let me see what that question is. How do you deal with a student hyperactive? They cannot sit down. They keep walking. They want to run. They want to jump.
The best way to deal with a hyperactive student is to take advantage of their being hyperactive. ولا الطالب شديد الحركه اللي عنده حركه زايد، عنده نشاط زايد في الدماغ ولا في الجسد، استغله صالحه، ما راح تقدر تغيره، استغله. They need, hyperactive students are very attentive if we give them more activities to do and less time to listen and be seated. احسنت. الطالب اللي عنده نشاط زياده اعطيه تمارين اكثر، خليه يشغله اكثر، خليه اقل وقت انه يسمع واكثر وقت انه يشتغل بايديه. فانك تشغله باشياء مستواها اعلى، مش اشياء بس اكثر. انت سوي 12 مساله رياضيات وانت اعمل 5 انت عشان لك كثير حركه، لا، بعطيه مستوى اعلى، تحدي اعلى، هذا بعطيه تحدي يا اعلى يا عادي حسب شو بناسبه، لكن بستغل هذا الشيء كنقطه قوه مش نقطه ضعف. Think of a hyperactive student as really a student who wants to be busy. الطالب اللي عنده نشاط زياده هو بس بده يكون مشغول اكثر. They're the opposite of a lazy student. هو عكس الطالب الخامل، الطالب الكسول. Yeah, the key is to give them more to do in the areas that they're interested in. السر انه انت تعطيه اشياء اكثر بالاشياء اللي هو بيحبها، مش انه اعطيه اقل عشان هو مشاغب. When I was teaching high school, when I was a high school teacher, my hyperactive students became the ones who always wanted to come in early and stay late to help me with stuff. Once they realized that they could, because they want to stay active. That's the problem. If they're not active, they want to be active. So الطلاب اللي كان عندهم طاقه زياده وتركين وهيك، انا كنت اخليهم هم اللي يرتبوا المختبر وينظفوا كل شيء، لانه بقول لك انا بدي اشغلني بشيء، انا عندي طاقه زايده ما بدي بس اضلني قاعد. كنت اخليهم يسووا نص الشغل وهم فرحانين. Another question. How do you deal with a troublemaker student? Troublemaking students? It depends on the nature of the trouble that they're having. Some students are troublesome because they mean to be troublesome. And those are discipline problems. And you really need to work with your administration and yourself to deal with those problems, because those are students that have problems. The other category of student that you have discipline problems with are the students like the hyperactive students. Their problem is they don't have enough to do. And for them, keeping them engaged by giving them more activities and more to do. In other words, you need to fill their time. And part of the way you fill it is by the kind of activities that consume time that they report back on, because then you use that energy and direct it towards their work rather than directed towards disrupting the class. بقول لك الطالب المشاغب والطالب زي كثير الحركه نوعين، في طالب مشاغب لانه بحب يشتغل، هذا عنده مشكله في السلوك والتصرف، بوجهه لاداره المدرسه. الطالب كثير الحركه الثاني او المشاغب الثاني هو بس عنده طاقه زايده، اشغله بشيء مفيد، اشغله حط له نشاطات زياده بتلاقيه انه هو ايش؟ حليت مشكله الحركه الزايده عنده، لكن مش الاثنين زي بعض. شوف هو طالب بده عنده طاقه زياده بده يستثمرها بالصح، او طالب مشاغب بس بده يسوي مشاكل. لو ممكن كويشن. بالنسبه للسوفت وير حكيت معلم بخلي كتاب تفاعلي اسمه دودل DOODLE. اتوقع بعد اسبوع او اسبوعين مجانا بتجرب فيه، اذا عجبك اشتراك بسيط يمكن $60 بالسنه. عاده المدرسه او الجامعه بتدفع عنك، انه مثلا انا بدي اشتري سوفت وير او كتاب معين، لا المفروض انهم يدفعوا عنك، بس ما بعرف انهم يدفعوا ولا لا. المشكلات النفسيه يا جماعة، ألف شكرا لكم، الله يسعدكم الجميع. شاكر كل إنسان بعد كلام جميل، أنتم والله جميلين، والجميل بشوف كل شيء جميل. زمان كان يقول الحلو بشوف كل شيء حلو. والله مش حلو، الله شو بتسوي. طيب مشكلة الطلب عندنا مش متعودين على إجراء التجارب والتحليل، وخاصة الجامعيين لأنهم تعودوا على الترتيب كيف نغيره. All right. What about the university students who are used to not doing experiments? So when you try to do that, they will never listen to you because they spend their whole life just learning about it, never doing it. How do you change their mindset? I think it's more changing our mindsets first. Students may not like the predictability of a class that doesn't have lab experiences in it. But they also, how do I put this?
Students sometimes will prefer the things they don't enjoy because they are predictable. أغلبية الطلاب ما بيستمتعوا بالشيء اللي بيعرفوا النتيجة تبعته قبل ما يسووا التجربة. Oftentimes, college students who are working towards a grade are that way. خاصة الطلاب اللي بيحبوا يجيبوا علامات عالية بيحبوا يسووا أشياء متنبئين بالصحيحة. Sometimes they'll feel like I may not enjoy or find the class useful, but if I know exactly what I need to do, I know exactly what I need to do for a grade. الطلاب اللي بيعرفوا الكلاس وبيعرفوا المحاضرات معهم الواجبات وبيعرفوا الأجوبة بيحب هذا الكلاس وإحنا بنجيب فيه علامة عالية لا بدي أستفيد وبدي أتعلم. طالب جاي يتعلم مستفيد يحب الأشياء اللي فيها تحدي. وزي ما حكينا لكم إذا من ناحية شخصية إذا خليت الطالب يحب المادة وإذا شرحت له أهميتها والله غير يتعلم كل شيء. أي شيء جيب له مكوك فضاء وإذا تعلمت تطلع على القمر وإذا ما تعلمت تضلك هون يعني ما بدي أسوي لك. وهذا أول هي يعرف إنه إيش بده يستفيد والمكوك هذا إلك هدية إذا صلحته إلك والله غير يصلحه وتلاقيه على القمر. أما لو بدي أسمع هذا يمكن تستعمله يمكن لا ويعني أنت ما تربيت هيك وأنا عارف وأنا فاهم بس ما نتساعد يا ابني وأنا خلي العمر يمشي وكذا والله ما راح يستفيد ولا راح يصلحه ولا أقول لك أنت جاي تقطع جاي آخر عمرك تقضيه عندي وأنت مني وأنت الله يبارك يا جماعة أشكر الجميع الله يسعدكم والله احنا مقصرين. احنا المشكلة هي أول مرة مش عارفين العدد مش عارفين نتعامل مع التكنولوجيا بس إن شاء الله المرات القادمة تكون الأمور أفضل. احنا مجهزين كل شيء لكن فكرة زوم واللي اشتركوا بتعرفوا 1400 إلى 2000 على الفيسبوك فكان صدمة للمجلس صدمة إلنا. يعني احنا متوقعين يكون 15 واحد يعني ماكسيمم 40 حكوا لنا فجأة ما شاء الله الآلاف اشتركوا حلو لكن سوى ضغط على الشبكة عشان يطفى جهازه كانت لكن يعني ربك سهلها. دكتور خلدون الصوت انقطع. هيك كويس هيك انا ميوت خلاص شيل عندك الميكروفون انت هلكني. يا اخوان الطالب المجتهد عندي والشاطر انا ما بخليه يشتغل زياده بخليه يشتغل مستوى اعلى. يعني مثلا الطالب العادي بقول له اكتب مثلا 5 جمل والطالب العادي 5 جمل الموهوب 5 جمل الطالب العادي 5 جمل. الموهوب بقول مثلا اكتب ذهبت الى السوق لاشتري بعضا من الفواكه. الطالب العادي ذهبت الى السوق الجمله اللي بعديها كان السوق جميل اللي بعديها انه اشتريت كثيرا من الخضار والفواكه. الجمله اللي بعديها وعدت الى البيت سعيدا. هذاك لا ذهبت الى السوق لكي اشتري بعضا من الفواكه والخضروات. عندما عدت الى البيت كان البيت بحاله مزريه فنظفت ورتبت وجليت الجلي عارفين فاهمين علي كيف الجمل بتكون معقده. اما هذاك بتكون جمل بسيطه انه خلاص احب امي واحب ابي زقف له مع السلامه. وهذا الستاندرد مثلا انه شو بتحب وشو بتكره وشو بتسوي. طالب الموهوب بقول مثلا انت اما بتكتب فقرتين او بتكتب فقره مستواها اعلى هو بيختار. وزي ما قلت لك المنتجات خليه هو يختار. يقول قادر تغني لي اغنيه قادر تعمل لي فيها شعر قادر تكتب قصه قادر تروي لي قصه قادر تطلع قدام الطلاب. انا اكتشفت في طالب يحب يمثل اسمه اشفق انا امثل لك القصه. بقول له كان الموضوع عن مايك تايسون وطلع بيسوي لي مايك تايسون مش عارف شو وكيف كله باللغه العربيه. هذا منتجات مخرج جميل استعمل اللغه العربيه ما اقدر احكي له صح وخطا او ما اقدر اقول له خطا هو الصح لانه ايش كمان انقطع الصوت راح صاير رجعنا الصوت يا جماعه. صدقوني في مهارات جديده وحلوه وجميله وان شاء الله الكل بيستفيد. زي ما قلت لكم هاي الدوره الاولى لسه مش عارفين شو بتحبوا وشو بدكم.
في المستقبل ان شاء الله نخليها بشكل افضل، الابلكيشنز ومواقع الانترنت وهي الاشياء. لا تعامل طالب موهوب انه طالب عادي، والطالب